السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ طبعا هذا الدشر عالمي والطيور هم جديدة ما شاء الله. التور العاديات قام نجيب لنا طيور. حبيت اسوي لكم صيد اليوم. شوف هذا الفرخ، وانا نوي المشكلة ما دام ندلون اياهم عندهم. حط عليه هسه طير. شوف شنو بالله هذا. لا، هذا مالتي، هذا مالتي. ذاك. شوفوا شباب لعيونكم، هذا ان شاء الله هسه راح ابرجه. جيت من الشغل قلت خل اعشيهن، طلعتهن تقلبن بالسطح، وما شاء الله الاناره حلوه. السطح رتبته شويه بس باقي تنظيف، ماكو شغله. قلوب طيره بالغروب قبل جيت عليه قام. ايش راح اسوي هسه؟ احاول راح اجيب ذاك هو هذا، هذا بزرق يمكن. وهاي لعيونكم نزل عليه، قلت انا والله ما دا اصور صراحه، بس شفته نزل قلت خل اصوره. هذا ان شاء الله الصيد الثاني. فكت شبسه بعد، لا عنابر لهم يحزنون. جيب طيور عاديات احسن عمي. ايش راح اسوي شباب؟ هسه نحاول نبرجه. اول شيء صعد ذني الحنينات، صعد ذني مراتي. زين هني العودة مالتي، هاي العودة يا رب. حاول نجيبها على الصفحة وافتح الباب. راح اسوي لكم صيد مباشر. يا تعالوا شباب، سيد شوفوا هنا ذاك في الزاوية، خليه ينتظر يجي هون. هذا في الزاوية. شوفوا شباب هسه نحاول العود، نحاول نجيبه تصوير وياكم. لا وين راح؟ مو وقت تدقون. خرعت الشباب. هسه يجي، هسه يجي، هسه يجي. وين يروح؟ اي شباب، بعد ما راح الطير عندنا شعب يصير عندنا كمش ثاني. رحت نزلت ورجعت للسوق، رحت جبت لي كيس مخبوط من هذا مرتب، ترست بيه هاي الدبه، وبقى زايد بعد. واو شباب، هذا خوش نوعيه مخبوط. القونيه ب 25 كيلو و 23,000، 23 ونص قال لي، حسب لي اب 23. جبت من عنده همينه هذني اللي يسمونها مشارب مال المي، هذني المشرب. قلت حتى شنو اعزل بيه طيور اللي زوجة، مثل هسه هذا عندي العنبر سرة فحل زايف، هذا اريد ازوج على هاي الطيرة. جبت لهم هذا المشرب وذبيت لهم المي. شوفوا السيم، هاي الفكرة مالتي، عندي سيم بغت، وعندي هذني التور جبتهم جديد اللي زوجين هاي طيرة، هاي طيرة حمراء وهذا تارب احمر. شنو شباب؟ وشنو بعد؟ وهذا يعني همين هذا العنبر سرة الابيض زوج عندي هذا. هاي بعدين عاد افصلها هسه مؤقت، خليتها ما يخالف حتى يوقفن طور. هذني عندي هذا فحل وهاي طيرة، هذني زوج جديد بعدين. اوكي شباب، هذني عندي طبقتهن طبقة اريد ازوجهن. هذا يبين عندكم شباب، ذاك من ناخذ الفحل وهاي الطيرة. اوكي زوجت، قلت بكت زوجن خلاص معنا. هنا عندنا افراخ شباب. اعصابي شباب، بس نباع، بس نباع، بس نصور، بس نصور يا معودة. هاي فرخات اثنين، ثاني واحدة ما عندهن. هذا غرابي، لان امه والاب راحوا. الغرابيات اثنيناتكم شلون من عندي شباب، راحوا اثنيناتهم. هنا فرخات شباب، بسم الله ما شاء الله، هذا لنا خوش زقات ما شاء الله، زق خشن. هذا واحد يبين عندكم، هذا الثاني، ادري لازم احلقهم باكر، بس هذا ما شاء الله خوش سقط. ذني هم زوج هنا، هاي 6. هاي طيرة، هاي قلت عليها عنبر سرة، ابو زهراء اخوي يقول لا مو عنبر سرة. شباب شنو رايكم؟ شباب اهل الخبرة، هاي عنبر سرة ولا لا؟ اذا عنبر سرة هاي طيرة ازوجها على هذا بالمستقبل القريب، ازوجها على هذا الفحل. زين شباب، okay، شفتوا انتم خذنا نصيد بس سبحان الله ما صارت. عندنا وين؟ عندنا زوج زواجل مطوردات ذنيج طيرة وفحل، وذني راح ارجعهن لابو زهراء. هذا واحد، هذا واحد، هذا واحد. ذني يقول اصليات، بس شنو طوار اثنين، وبصراحة بعد شو اسوي بيهم؟ ذاك همينه. هاي اللي اشوفكم يا شباب، قلت خليني اقول لكم عليه سويته جديد. طبعا ما شاء الله يعني الدشر شوفوا شباب، ومو عالي، والطيور صارت شوي كثرة اكثر زادت، فالطير قام ينزل عليه. بس صراحة انا الطيار يعني انا استعجلت عليه، قلت خله ادشره قدامكم، انا العفو خله ابرجه وطار. شفتوه انتم. يلا hard luck ان شاء الله مرة ثانية. ذني شباب شو رايكم؟ شنو رايكم بهالطبقه، حلوة ولا لا؟ هو الفحل باحمر والطيره كلها احمر، وذني حلوات، ذني عنابر. okay شباب خلونا لايكات حتى يصعد الفيديو. ذني طيره وفحل. في امان الله شباب، اسفين اذا كان الفيديو قليل او يعني قصير المدة، لانه صراحة ما دا الحق. شوفوا الدنيا ليل، وجيت انا بداية المغرب، طلعت الطيور، رجع علي فرخ، ارتكم شمانكم ايش راح. بعد قلت خليني راح اجيب لهن يسمونها لقط اللي مخبوط هو هذا، جبت لهن و بعد شنو جبت لهن ذني المشارب قلت لكم مال المي، هذني اطبق هنا اذا ما يزوجن ما اطلعهن، فندق بلاش، اكل وشرب وبعد شو تريدن. بس هذا حلو ما شاء الله شباب. اثنين حلوات، بس هاي طيرة عينها بيض ما منتبه عليها. هذني طيرة وفحل. شو طيرتك انت؟ تاخذ لك صورة. فد لحظة، صورة تذكارية حبيبي. هاي مو طيرة مالتك ولك، هاي طيرة. يلا شباب لا تنسون ال like والاشتراك شباب، okay؟ في امان الله شباب.